أهلا بحضراتكم. هنتناول في هذا اللقاء كيفية عمل فهرس للجداول أو فهرس للأشكال. أولا نقوم بتحديد الشكل، الوقوف على بالشكل اللي احنا شايفينه قدامنا ده، ومن التبويب أو القائمة references. اوكي، هنختار المجموعة insert captions. اوكي، insert caption، بالضغط على insert caption عايز تظهر لنا الويندو، هيظهر لنا الويندو اللي قدامنا دلوقتي. اوكي، الويندو ده عبارة عن عنوان الشكل، اوكي، والليبل الخاص بيه، ده رسم توضيحي او شكل او جدول زي ما هنشوف مع بعض. اولا الكابشن، يعني الكابشن الترجمة الحرفية ليها هو عنوان لمقال او شكل. اوكي، رسم توضيحي واحد. اوكي، وليكن ده شكل، هنخليه زي ما هو رسم توضيحي. اوكي، وانت عاوز البوزيشن الخاص بعنوان الشكل above selected item ولا blue، يعني في اعلى الشكل ولا في اسفل الشكل. طبعا بيبقى في اعلى الشكل. اوكي، ونضغط على اوكي. اصبح عندنا هنا رسم توضيحي رقم واحد. لو حابين نغير الايه الفونت او نحذف الايتاليك، اوكي، ونخلي لون الخط اسود بلاك. اوكي، في نقطة مهمة جدا، وهي ان احنا عاوزين رسم توضيحي رقم واحد. ده رقم الجدول او رقم الشكل. احنا عاوزين ندرك بقى محتوى الجدول، اسم بيدل على ايه الشكل دوت. شيفت انتر. اوكي، لازم شيفت انتر مش انتر بس، شيفت انتر، علشان الاثنين لما نيجي نعمل جدول او فهرس للاشكال يتم ادراجهم في لاين واحد، في لاين مع بعض. اوكي، شيفت انتر، وهنكتب مثلا حركة المخزون خلال الفترة مثلا وليكن. اوكي، كده احنا ادرجنا الايه الكابشن او العنوان للشكل الاول. ننتقل الى الشكل الثاني. اوكي، وبرضه هنحدد الايه الكابشن زي كده اللي هو الشكل. اوكي، وهننتقل للفرانسيس وهنضغط على insert caption. اوكي، رسم توضيحي رقم 2 زي ما هو، رسم توضيحي الليبل زي ما هو، above selected item زي ما هي. اوكي، وهنضغط على اوكي، وبرضه بالانتقال shift enter، وهنكتب المبيعات خلال الربع او خلال العام وليكن 2019. اوكي، كده احنا ادرجنا الشكل بالعنوان الخاص بالشكل. اوكي، فاضل الجداول. في جدولين هنضع عليهم عنوان. هنحدد الشكل زي ما احنا شايفين كده، او نقف داخل الشكل وهنضغط insert caption. اوكي، طبعا احنا هنا ده مش رسم توضيحي، ده جدول، فهنغير رسم توضيحي الى جدول. اصبح عندنا فوق الكابشن جدول واحد. اوكي، ممكن نضع عنوان غير جدول او رسم توضيحي او معادلة من خلال نيو ليبل. اوكي، هنضع الليبل اللي احنا عاوزينه، وليكن مثلا نموذج. نكتب مثلا كلمة نموذج. اوكي، ونضغط على اوكي. اصبح نموذج واحد. ممكن نغيرها ونرجع الى جدول، اصبحت بس برضو نموذج موجودة زي ما هي لو حابين نستخدمها بعد كده. اوكي، وال above selected item نخليها زي ما هي ونضغط على اوكي. اصبح عندنا جدول واحد. بضغط على shift enter ونكتب مثلا جدول او مقارنة بين كذا وكذا، بين مثلا الأصناف، بين أصناف المجموعة الأولى مثلا واحد. أوكي، هننتقل إلى الجدول الثاني. أوكي، هنضع للجدول الثاني caption insert caption. جدول 2 دايما البيانات زي ما هي ما نغيرهاش. الليبل جدول، البوزيشن above selected item. اوكي،
ونضغط على اوكي ونضع الايه شيفت انتر عنوان للجدول، وليكن مثلا مقارنة بين أصناف المجموعة 2. اوكي، احنا كده أدرجنا عناوين الأشكال وعناوين الجداول. عاوزين بقى ندرج الايه فهرس الجداول وفهرس الأشكال. هندرج الأول فهرس الجداول. اوكي، من خلال insert table of figures. اوكي، بالضغط على insert table of figures يظهر لنا الويندو اللي قدامنا. اولا الويندو احنا عاوزين ندرج جدول ولا فهرس للجداول او فهرس الاشكال. هنا هيبقى فهرس للجداول، يبقى جدول. اوكي، ونختار ممكن يبقى none لو احنا عاوزين نشيل النقط اللي بتوصل ما بين اسم الجدول ورقم الصفحة. اوكي، هنختار none او dots او dash او line. اوكي، ايضا ممكن نحذف رقم الصفحة show page numbers. اوكي، ومن options نقدر نغير بعض الخصائص الخاصة بالستايل الخاصة بالجدول. اوكي، لكن مش هنغيرها، وهنضغط على اوكي. ادرج لنا فعلا عنوان الجدولين اللي احنا ادرجناهم برقم الصفحة بالشكل اللي احنا شايفينه قدامنا. اوكي، طبعا قائمة الجداول او فهرس الجداول بيبقى في صفحة مستقلة، وفهرس الاشكال بيبقى في صفحة مستقلة، لكن احنا هنعملهم احنا هنا في نفس الايه البيج. هنضغط ايضا على insert table of figures. اوكي، وهنختار رسم توضيحي. هنلاحظ ان هنا موجود كلمة نموذج اللي احنا ادرجناها، عشان لو عاملين مثلا جداول او اشكال باسم نموذج تبقى نموذج، يتم عمل فهرس مستقل ليها. اوكي، يبقى رسم توضيحي هنختاره وهنضغط على اوكي. تم ادراج فهرس للاشكال زي ما احنا شايفين، رسم توضيح حركة الموضوع خلال الفترة برقم الصفحة وكذلك، وطبعا هنحط العناوين هنا فوق. اوكي، هنحط العنوان هنا فهرس الاشكال وهنا فهرس الجداول. اوكي.